بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن التكست ديكوريشن. أول إشي عندنا إياه هو اللينك. هذا اللينك فيه تحتيه خط، بدنا نشيل هذا الخط. كيف؟ نحكي التكست ديكوريشن نل. شو بتعمل النل؟ بشيل الخط اللي بيكون تحت اللينك. تعال نشوف كيف. بهذا الشكل. في عندنا كمان خصائص زي إيش مثلا؟ تكست ديكوريشن overline. overline بضيف خط فوق التكست. في عندنا كمان تكست ديكوريشن لاين ثرو، اللي هي راح يصير عندنا خط في منتصف الكلمة بهذا الشكل. وفي عندنا كمان تكست ديكوريشن اندرلاين، اللي هو بيضيف لي خط تحت الكلمة. تعال نطبق الأربع ستايلات تعلمناهم مع بعض عشان تكون الفكرة واضحة. أنشأت لك فولدر جديد 5 تكست ديكوريشن. في عندنا الاندكس HTML اللي هو بداخله في عندنا مين وفي بداخله لينك، وفي عندنا ستايل فاضي، واكيد رابط أن الملف الستايل مع ملف HTML. اول اشي انا هون عامل لك رن. انا عندي هون لاين تحت الجوجل لانه هذا عباره عن لينك. راح اجي على الستايل واحكي له A، بعدين كل براكت، وتعلمنا التكست ديكوريشن، وبدي احكي له نل. النل راح يشيل لي الخط اللي بيكون تحت جوجل. مثلا بدي اضيف خط فوق التكست، بسيطه. شو بنكتب؟ اوفرلاين. هسه لازم دائما اطبق التكست ديكوريشن مع اللينك. احكي لك لا، على اي تكست، هيدر 1 هيدر 2 باراجراف، تقدر تطبق عليها التكست ديكوريشن. مثلا في عندنا اللاين ثرو، وهي صار عندي خط في منتصف الكلمه. وفي عندي كمان الاندرلاين. ايش معنى كلامي؟ انه في عندنا احنا ستايلات ديفولت بتكون للتاجات في HTML. كيف يعني؟ هسه اللينك في له ستايل ديفولت بيكون اندرلاين. مش بننشئ احنا اي لينك بيكون دائما تحت الكلمه خط، لانه بيكون الديفولت ستايل تكست ديكوريشن اندرلاين بدون ما انا اكتبها. اني اضيف لك هنا دوكيومنتيشن سريعه. هي عندي هون النل والاندرلاين والاوفرلاين واللاين ثرو. هيك احنا خلصنا فكره التكست ديكوريشن. لسه في عندنا شويه خصائص راح تساعدنا في تنسيق الخط. كيف يعني انسق الخط؟ تعال نشوف مع بعض. في عندنا هون تكست ديكوريشن اندرلاين سوليد. ايش يعني السوليد؟ اللي هو خط المستقيم اللي طبقناه قبل شوي. يعني في اشكال ثانيه، في عندنا اشكال ثانيه للخط. ايش هي؟ في عندنا السوليد، في عندنا الدبل خطين تحت بعض، في عندنا الدوت اللي هي النقاط، وفي عندنا الداش اللي هي عباره عن شحطات، وفي عندنا كمان الويفي اللي هي التموج. كمان في عندنا اندرلاين سوليد ريد، يعني بقدر كمان اغير لون الخط، مثلا يصير لونه احمر. كمان بقدر ازود سماكه الخط. يعني شو حكيت له هون؟ اندرلاين سوليد ريد 2 بكسل، وهي خلينا نحكي الويت اللي بيكون للخط، سماكه الخط. تعال نطبق هاي الافكار مع بعض. مثلا انا بدي استخدم الاندرلاين وبدي احكي له هون مثلا سوليد وهي الديفولت، ما راح يتغير شيء. طب بدي احكي له مثلا دبل، المفروض يكون عندنا خطين تحت بعض. بدي احكي له كمان دوت اللي هي عباره عن نقاط. بدي احكي له كمان داش، وكمان بدي احكي له اللي هي الويفي هي التموج. كمان ممكن شو احكي له هون؟ بدي مثلا يكون اللون اخضر جرين، هاي صار عندي اللون اخضر. كمان ممكن ازيد سماكه الخط. كيف؟ هي 3 بكسل. انتبهنا كيف صار الخط سميك اكثر. بدي اضيف لك هون دوكيومنتيشن سريعه اللي هي الستايلات اللي تعلمناها: سوليد، دوت، دبل، داش، وويفي. اتمنى كانت افكارنا واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.